ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في شرح جديد. شرحنا هذا اليوم عن تطبيق أو برنامج انشوت. اليوم راح نشرح التحديثات الجديد أو التحديث الجديد في التطبيق أو البرنامج. طبعا هناك 3 أشياء تم تحديثها في التطبيق أو تمت إضافتها في التطبيق. الأول ضمن خيار الموسيقى هو ضافوا خيار جديد اللي هو المؤثرات أو المسارات. مثل ما تلاحظون هذا هو خيار مسارات طبعا، أو خيار المؤثرات أيضا هو هذا الخيار الجديد اللي ضافوه. بإمكانك إضافة مؤثرات صوتية بهذا الشكل. مثل ما تلاحظون أكثر من خيار من خلاله تقدر تضيف مؤثرات صوتية على الفيديو اللي أنت تعدل عليه. بعد أيضا من الخيارات اللي نزلوها بالتحديث الجديد ضمن خيار الفلتر هو خيارات المؤثرات اللي هي الزوم إن مثلا أو الزوم أوت بهذا الشكل. مثل ما تلاحظون هيك بهذا الشكل سلو زوم، جوب زوم، زوم أوت. أيضا هذه الريلر الرول والكثير منها مثل ما تلاحظون هذه كلها بإمكانك استخدامها بهذا الشكل. أما بالنسبة للتحديث الثالث والأخير هو ضمن خيار الملصقات اللي هو التحديث الفسيفساء. شنو الفسيفساء؟ هو التغويش على جزء معين من الشاشة بهذا الشكل. بإمكانك طبعا تصغير على الجزء اللي أنت تريد تغوش أو تكبير على الجزء اللي أنت تغوشه في البرنامج أو على الفيديو في برنامج وتطبيق الانشوت. هذه التحديثات اللي نزلوها بتطبيق انشوت. لهنا وصلنا إلى نهاية الشرح. أتمنى كان الشرح مفيد. لا تنسون باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلك كل ما جديد. شكرا لكم على حسن المشاهدة.